في كل صيف قبل ما كنسافر كنخلي الدنيا مشقيه ونقيه باش ملي كنجي كنلقاها تحت يدي. كيسحاب لك ديال الحقيقة؟ لا اختي، ها الحقيقة. خليتها مرونة ومقربله وهزيت حوايجي ومشيت سافرت. في هذه اللحظة ما بقيت كنشوف حتى شي حاجة. دخلت نيشان la chambre à coucher وهي اللي غنبدا بها حيت كانت la décoration ديالها طلعت ليا في راسي وبغيت نبدلها. اول حاجة هما هاد les chiffons magiques من عند ساكا كويزين، كيمسحوا من داكشي الزاج، مسحت بهم الدنيا كاملة. وهاد ال prise بلا ما ديو عليه حيت هذا عامين هو كيقول لي راجلي غنصوبو وباقي ما صوبوش. ما عليناش، حيدت هاد les veilleuses اللي كانوا قدامو والشكل ديالو ما بقاش. دوزت l'aspirateur واحد فيفا ودخلت لهذيك الروينه، هزيت من هاد la boîte اللي فيها كاع الحويجات اللي تقديت من ساكا هوم اللي كاينه في سماره بالضبط في الوفاق. عندهم tout ce qui est linge de maison كيحمق. اول حاجة بديت بها هي هاد la housse de couette، كيجيو معاها جوج مخدات وليزار هنايا اللي كندير لتحت. وبطبيعة الحال حتى ال housse de couette عندهم داكشي غزال بزاف بزاف الانواع. اي حاجة طاحت لكم في بالكم غتلقاوها، من المخدات، من les couettes، من les housses de couette، vraiment un large choix غتلقاو عندهم. وتقدروا تاخذوا حتى les cadeaux هكا لعريساتكم وصحاباتكم، علاش لا، داكشي غزال كيحمق. هنايا la couette من بعد ما فرشتها شوفوا لي اللون ديالها كيفاش داروا. خديت حتى هاد les veilleuses باش نبدل بهم الاولين، هادو صراحة كيتشارجاو وجاوني ساهلين. درت شوية la décoration déjà كانت عندي، وشوفوا لي la veilleuse راه كيشعلوا فيه ثلاثة لوينات. la chambre جات زوينه، جات غزاله، surtout هاد ال motif هذا اللي في هاد la couette عجبتني بزاف، très tendance. وخديت هنايا هاد ال panier هادي اللي كتجي هكا مديمونتيها وكتقدروا نتوما تمونتيوها كيف ما كتشوفوا. من بعد ما قاديتها صافي درت لها هنايا هذاك ال cache اللي تيكون عندها لداخل وحطيتها هنايا، غنبقى ندير فيها هكا الحويجات. وهنايا خديت هاد المراية اللي كانت محمقاني وكنت كنقلب عليها، كتجي زوينة هكا وفيها حتى هي هاد الرجيله باش كتوقف غزاله، حتى هي مع ساكا كويزين. وهنايا خديت الفاطليه والمسيو، خديت لي انا هاد البيضة اللي فيها الطرزه من جوج جوايه، الكبيرة ديالهم راه vraiment كبيرة وعاد كاينه الصغيرة ديال الراس. والمسيو خديت لي هاد الباشه هي اللي فيها هاد la bande هكا من الجناب. واخر حاجة درت لي نبخر الدار بطبيعة الحال البخور وسبريتهم من عند ساكا كويزين. اما بالنسبة لهاد les articles اللي شفتو كاملين خديتهم من ساكا هوم اللي كاينه في الوفاق بالضبط تماره، وقريبا ان شاء الله غادي يكونوا في le site. غير خليو عندكم la vidéo حيت ضروري ما غتحتاجوا. وغير باش نطمنكم راه الصالون حتى هو جمعته.